قف على حافة ديسمبر وابتسم لسنة الراحلة. انسى من أساء إليك واستقبل من أراد الدخول في حياتك بحب. قل للراحلين وداعا وللقادمين أهلا. اجعل السنة الراحلة نهاية لكل قصة مؤلمة، والسنة الجديدة بداية لكل عوض جميل. تفائل بخالقك فهو على كل شيء قدير. اللهم عامل دون ذنوب ودون فقد ودون خيبة أمل. اللهم أياما مستبشرة بلا كسرة قلب ولا ضيق بال ولا عسر حال وفرحة يا الله لم تكن بالحسبان. الله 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 يا ما